اسمي عبد الواحد حسون من مدينة طرابلس بلبنان. طرابلس من أقدم المدن بصناعة الصابون، وهالحرفة ورثتها عن أهلي وأجدادي الطرابلسيين. أنا مؤمن بشغلي وبشعر إني عم أخدم المجتمع، لأنه منتجاتي طبيعية وصحية وتجميلية وفيها من منتجات بلادي. طموحي كتير كبير إنه هالحرفة تنتشر وتنطلق لكل العالم، لأنها صنع في لبنان.